النبي صلى الله عليه وسلم وضع لنا قاعدة شريفة لطيفة: فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. أنت خلي همك ما الذي حملني ربي، وإذا سلمك الله من أمانة فاحمد الله، قل الحمد لله ما كلفني الله. أما تدخل راسك في كل شيء، هذا أحمق الذي يفعل هذا. أمرك الله أن تصلي، صلي والحمد لله. أما نريد من كل إنسان أن يكون عالما، ومن كل إنسان أن يكون حاكما، تضيع المصالح وتصير الأمور فوضى. هذا الأمر ينبغي على العاقل أن يتنبه له ويأخذ هذه القاعدة. والله الذي لا إله إلا هو لن يسألك الله عن شيء إن لم يكلفك به. فلا تدخل نفسك، واحمد الله على السلامة، وادعو، وأحسن الظن. أحسن الظن، لا تزكي نفسك وتتهم الآخرين. اعمل بما عليك، وأحسن الظن بغيرك، وسل الله لهم التوفيق والهداية فيما أوكل إليهم. هذا إذا كنت سليم القلب صحيح الإرادة تسير على أصول صحيحة.